أيها الإخوة الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن نتحدث في السبيل الذي أخرج الله به الناس من الظلمات إلى النور، وقد تحدثنا في اللقاء السابق حول خطوة كبيرة عظيمة ضخمة من خطوات إخراج الناس من ظلمات الجاهلية إلى نور الإسلام. تلك هي خطوة ربطهم بالآخرة. ولقد تحدثنا كيف أن هذا الأمر كان زلزالا عنيفا جدا ضرب البشرية كلها وحرك الجاهلية من أعماقها، وذكرنا كيف كان انقلابا في التاريخ البشري، فالإسلام قدم الآخرة على أنها حياة كاملة حقيقية، الحياة الحقيقية الوحيدة الكاملة، وأن ما دونها ما هو إلا الحياة الدنيئة، بل الحياة الأدنى، بل الحياة الدنيا، وأنها ليست إلا دار اختبار للحياة التي سيعيشها الناس غدا عند الله سبحانه وتعالى في جنة أو في نار. الإسلام قدم الآخرة على أنها الحياة الكاملة لقوم الآخرة عندهم كانت أذهانهم خالية تماما منها، كانت فارغة تماما، يقولون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. كان إذن قوم أذهانهم خالية تماما من الآخرة، وإذا بالإسلام يقدم الآخرة لهم على أنها الحياة الوحيدة الحقيقية، وأن فيها سؤال عن أعمالهم، وأنهم سيقاضون يوم القيامة. لم يعد هناك أحد يقول ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى، ولا من يقول ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. لم تعد هناك رتب ولا حصانات ولا استثناءات، وإنما الآخرة أنزلت الناس من رؤوسهم ونواصيهم إلى المعترك، يسألون عن مثقال ذرة، يسألون ولتجزون بالسوء سوءا وبالإحسان إحسانا. جاء أمر الآخرة ليعيد ترتيب البشرية من جديد. ولقد تكلمت في هذا لأبين كيف أن ربط الناس بالآخرة كان خطوة فعلا في إخراج الناس من الظلمات إلى النور. الأمر ليس أمر موعظة، الأمر ليس أمر إقناع عقلي بعقيدة، لا أقصد هذا، وإنما قصدت أن ربط الناس بالآخرة غير مفردات حياتهم، وبدل أبجديات عيشهم، وجعلهم يعيشون بطريقة مختلفة وبمقاييس مختلفة وبأساليب مختلفة، وأصبح الواحد منهم تبدلت حياته. لذلك قلت لحضراتكم يا إخواني أن أمر الربط بالآخرة كان زلزالا في البشرية لتصنيع وجدانها ومشاعرها ودواخلها صنعا جديدا وإخراجا جديدا، هو إخراج الناس من الظلمات إلى النور. ثم تساءلنا معا كيف يا ترى فعل الإسلام ذلك؟ كيف أخرج الناس من الظلمات إلى النور؟ كيف ركز الأمر الآخرة فيه؟ اللي كانوا مستغربين، اللي بيقولوا هذا رجع بعيد، هذا أمر عجيب، مش ممكن، بتتكلم في إيه؟ أمر لا يمكن أن يرد. كيف أقنعهم الإسلام؟ فذكرت لكم إن الإسلام ربط الناس بالآخرة، وهو ينير دواخلهم وتشرق وتستضيء بالإيمان عبر 5 خطوات، بل 6 خطوات. قلنا إن 5 خطوات منها تخص الإقناع العقلي العقائدي، ركز العقيدة في النفس، ثم قلنا إن هناك خطوة سادسة منفصلة عنها. أما الخطوات ال5 فقد تذاكرنا معا 3 منها في اللقاء الماضي. قلنا إن الإسلام حتى يهين العقول الجاهلة، حتى يهين العقول
المظلمة المعتمة التي تقول مش معقول، هذا رجع بعيد، هذا أمر عجيب، هذا شيء غريب لا يمكن أن يحدث، أراد أن يعني أن يسخر من عقول معتمة، يسخر منها ويقول لهم ليه؟ أليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه هو شخصيا، قال من يحيي العظام وهي رميم. يا أخي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة، هي مستغربة؟ ليس الأمر بعجيب ولا بغريب، وإنما أليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم، أمر غير مستغرب ولا عجيب. ثم نقلهم إلى الخطوة الثانية، وهي أنه وإن كان هذا الأمر في المنطق، في العقل، في التفكير، في البرهان، في الاستدلال ليس عجيبا ولا غريبا، فهو كذلك قد حدث أمامكم. رأيتم حوت موسى يسعى إلى البحر بعد أن مات، رأيتم طيور إبراهيم الذي هو أبوكم يا قريش ويا أهل الجزيرة العربية، رأيتم طيور إبراهيم بعد أن ذبحها تأتيه سعيا، رأيتم عيسى ومن آياته أنه يحيي الموتى بإذن الله، رأيتم الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، رأيتم الذي ضربوه بجزء من البقرة الميتة فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى قام حيا، رأيتم تجارب حياة بعد موت فلم تستغربون. ثم نقلهم إلى النقلة الثالثة أو إلى الخطوة الثالثة الرائعة الرائقة، هو أنكم أتستعجبون وتستغربون وأنتم أنفسكم يا فلان وفلان، يا هشام وحسن ومحمود وعبد وحسين، ومن قبلها يا أبا لهب ويا أبا جهل ويا أبا معيط ويا عقبة وما إلى ذلك، ألستم في كل يوم تنامون وتستيقظون؟ والله لتموتن كما تنامون ولتبعثن كما تستيقظون. الأمر ليس عجيبا فأنتم ترون انسحاب أرواحكم، الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت يتوفاها في منامها. الآية تقول هذا، تقول الله يتوفى الأنفس، لما تيجي تموت بيتوفاها، والتي لم تمت يتوفاها في منامها. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت يتوفاها في منامها، الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اوعى حد يقول ده بيمثل الإمساك، أنا أعبر عن المعنى ولا أمثل لفعل الله عز وجل، حاشا لله ذلك. إذن فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. أنتم ترون في كل يوم بعثا وحياة إذ ترون نوما ويقظة، بل وترون موتا وحياة في شيء آخر هو الزرع. ترى الأرض الميتة الهامدة الساكنة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج، هي إن الذي أحياها لمحيي الموتى. وأنتم في كلما أردتم أن تروا موتا حياة بعد موت، خذ شوية مية واذهب إلى الأرض الميتة فأرسل عليها الماء ستنبت، وهذه حياة بعد موت، يخرج الحي من الميت في كل يوم ويخرج الميت من الحي في كل يوم ويحيي الأرض بعد موتها في كل يوم. ولذلك أنتم حين تموتون سيفنى منكم كل شيء أيها البشر إلا عظمة صغيرة كده أصغر من عقلة الإصبع اسمها عجب الذنب، شيء في نهاية العمود الفقري، نوع من العظم كتب الله له ألا يبلى. هذا هو الذي ينبت الله عز وجل به الأجساد مرة أخرى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أترون حياة الزرع بعد موته، وترون حياة اليقظة بعد النوم، وترون حياة الألوف الذين خرجوا حذر الموت، وترون إحياء عيسى وإحياء موسى وإحياء إبراهيم، وترون حياة الحوت في البحر بعد موته، وترون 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 أيضا حمار
حمار الرجل الذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها ويقولون إن اسمه عزير، لكن الذي ورد في القرآن أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. قال يا هذا شيء غريب جدا، أن كيف بأي كيفية بأي أسلوب أن يحيي هذه الله بعد خرابها على هذا النحو، أن يحيي الله هذه بعد موته. قال له اتفرج يا سيدي، فأماته الله 100 عام ثم بعثه 100 سنة، فرأى معرضا أمامه، رأى معرض، رأى شيء مات وبلي، وشيء مات ولم يبلى، وشيء لم يمت أصلا بعد 100 سنة. رأى الحمار مات وبلي، أصبح تراب، ورأى نفسه 100 سنة وقد مات، ولكن جسده كما هو لم يبلى. ورأى طعامه 100 سنة لسه سخن، الشوربة لسه سخنة وبتدخن، والايس كريم لسه لا يزال تلج. يعني انا اضرب المثل بس بكلمة لم يتسنه، لم يتغير، السخن سخن والبارد بارد. فقال الله عز وجل معرض، موت وبلا، وموت بدون بلا، ولا موت اطلاقا في 100 سنة. فاماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما بعض يوم. قال له لا، بل لبثت 100 سنة، 100 عام. لكن اتفرج بقى، فانظر، اتفرج. أما الطعام لم يتسنه، وانظر إلى حمارك، هنلم التراب يصير عظما، ثم نوقف العظم نبني هيكلا عظميا، ثم نكسو العظام لحما. هذا هو البعث والإنشاء. فقال فلما تبين له ورأى بعينيه قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. أنا كنت أسأل عن متعجبا من الكيفية والقدرة، إنما أنا لم أستنكر ولم أستبعد. فإذا كنتم أيها الجاهليون، إذا كان صاحب الحمار لا يستنكر ولا يستبعد، أنتم تستنكرون وتستبعدون. بهذه الخطوات الثلاثة أيها الأحبة أهان الله عقول الجاهليين حين تستنكر وتستغرب البعث. قال لهم لا، ده وارد. لكن انتبهوا يا إخوة، فنحن قد وقفنا عند هذا الحد في اللقاء الماضي. كل هذا الكلام الذي ذكرته لكم لا يفيد إلا الاحتمال، الإمكانية. يمكن، وارد، ممكن، الذي خلق أول مرة ينشئ مرة تانية. إنما لا يفيد اللزوم، لا يفيد إنه هيحصل. يعني لا يفيد أنه سوف يحدث حتما، لا يفيد هذا. كيف يا ترى الله عز وجل في الخطوة الرابعة جعل حدوث أمر الآخرة حتما لازما، وأنه لا يمكن ألا تقوم الآخرة؟ بسؤال بسيط، قال للناس هل تعلمون أنكم إذا زعمتم أنه لا آخرة ولا يوم آخر ولا يوم دين ولا يوم قضاء، هل تعرفون بذلك أنكم تنتقصون حق الله، وأنكم تسندون إلى الله ما لا يليق به، أنه ظالم، وأنه يترك من ظلم ظلم ومن ظلم ظلم؟ هل تعرفون أنكم بهذه الصورة داخل وجدانكم تقولون عن الله إنه غافل وظالم وليس محكما لكونه وليس حكيما؟ إزاي؟ قال طبعا، هو الناس اللي عاشوا واحد منهم بيظلم الآخر ثم ماتوا ثم يبعثون يوم القيامة ثم لا يبعثون مرة أخرى، كيف سيأخذ المظلوم حقه؟ إذن الله ليس عادلا ولا منصفا ولم ينصف عباده. لذلك اليوم الآخر ضرورة لعدل الله، ضرورة لإنصاف الله. قال عز وجل، واسمعوا الآية اللي هقولها لحضراتكم الآن دي، يقول لنا علماؤنا إنها من أشد الآيات على الشيطان، حتى في حالات المس اللي بيصيبهم مس الجن أو يصيبهم الأعمال، من أشد ما يقرأ على الشياطين وعلى الجن هذه الآية التي سأذكرها الآن. بل قال بعضهم إنها أشد آية على الشيطان، وهي آية موجودة في أذكار كل صباح وأذكار كل مساء. سبحان الله،
كل صباح قبل شروق الشمس من السنة أن تتلوها، وكل مساء قبل غروب الشمس من السنة أن تتلوها. ذلكم هو قول الله عز وجل. واسمع منطق لزوم الآخرة أنها لابد أن تقوم. يقول الله تعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. طب ودي مالها؟ تعالى الله الملك الحق، تعالى من التعالي والعلو. تعالى الله الملك الحق، يعني لو ليس آخرة فأنت تنقص من تعالي الله وعلوه ومجده سبحانه. نعم. ليه؟ لأنها ضرورة للآخرة. أيحسب الإنسان أن يترك سدى كده؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى إلى آخر الآيات. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ ليس الأمر سدى. عارفين دي زي إيه يا إخوة؟ عارفين دي ماذا تماثل؟ تماثل الذين قالوا إن الله لم يرسل رسلا ولم يبعث مبعوثين ولا أنبياء. ناس قالوا كده. فالله تعالى قال: وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما نزل الله على بشر من شيء. طب دي مالها؟ أنا لما أقول ما نزل الله على موسى من شيء أنا بكذب موسى. أنا قضيتي مع موسى. تقول لي وما قدر الله حق قدره، حد جاب لك سيرة ربنا؟ أنا قلت حاجة عن ربنا؟ أنا اتكلمت عن ربنا؟ أنا قلت أنا الله عظيم وجليل، لكن أنا بقول لك أن محمدا هذا ليس برسول، وهذا أنا أسند بذلك الكذب إليه. ده قول الكافرين. إنما الله تعالى قال: لا، ما هو لو أن الله خلق الخلق ولم يرسل إليهم من جنسهم أسوة وقدوة لهم تبلغهم الرسالة وتطبقها فتكون مبلغة ونموذجا في ذات الوقت، هذا معناه أن الله سبحانه وتعالى لم يعطي لعباده حقوقهم في أن يعلموا. فربط هذا إن الذي قال إن الله لم ينزل على بشر من شيء ما قدر الله حق قدره. فنفس الحكاية قال الله تعالى في كتابه العزيز، قال سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. بل لقد ورد في السنة أن الله لا يبعث الإنسان فقط، ده بيبعث القطط والكلاب والخرفان والمعيز. لأنه لو كانت هناك معزة عندها قرون قرناء، ومعزة أخرى لا قرون لها، فكانت المعزة دي بتستأوى على المعزة دي. شايف؟ انظر، هذا حديث سأذكره لكم الآن. فظلت الشاة القرناء تنطح الشاة التي لا قرون لها نطحا وتؤذيها، أو التانية غلبانة مسكينة ما عندهاش قرون مكسورة الجناح كما يقولون. والطير منه من له جناح ومنه من جناحه مكسور أيضا فهو كثير الجناح. فقال الله عز وجل فأبت حكمة الله وعدالته إلا أن يبعث الشاتين يوم القيامة. طب دول معيز، هي دي مكلفة؟ ولكن الظلم لا بد له من القصاص. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس. ما قالش إنسان، ما قالش بشر، وإنما قال نفس. كل نفس. الفيل والأسد، امال هو الوحوش وإذا الوحوش حشرت بتحشر ليه؟ ما فيش افتراس ما فيش افتراس يمر سدى. يقول: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة. شوف، حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فأصبح المسلم بهذه الصورة، بل الإنسان مربوطا بأن الآخرة بعث
لتجزى كل نفس بالإحسان إحسانا وبالسوء سوءا، بالظلم ظلما وبالعدل عدلا. ويأتي الإنسان يوم القيامة ليحملوا أوزارهم على ظهورهم، جاي حامل جبال فوق ظهره. انتوا فاهمين ان الناس تبعث يوم القيامة ماشية كده بتتمشى في الآخرة، يأتون وعلى ظهورهم أحمال تكسر الظهور من الذنوب أمثال الجبال على ظهورهم، حتى يعلموا بهذا. ولذلك كله كان الأمر في الآخرة ضرورة، ما ينفعش ما يبقاش في آخرة إلا إذا أسندت الظلم لرب العالمين وحاشاه ذلك. ولذلك قال الله عز وجل وهو يسألهم وكأنه الحقيقة يبكتهم، يقول: أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ انتوا فاهمين المسألة؟ يعني اللي يعيش حياته طاهر ونقي ومسلم وكريم وسليم وعظيم يبقى زي الفاجر الكافر الظالم المتسلط الجبار اللي المتجبر. من قال هذا؟ من قال أفنجعل المسلمين كالمجرمين بألا تقوم آخرة؟ ما لكم كيف تحكمون؟ فأصبح الإنسان الراشد يعلم أنه لأن الله عدل فلا بد للقيامة أن تقوم، لأن الله عدل لا بد من يوم آخر، وإلا ما كان الله عدلا حاشاه ذلك. لذلك أيها الإخوة ورد مثلا في خواتيم سورة المؤمنون هذا الكلام، وورد في سورة الأعراف هذا الكلام، ورد في سورة المؤمنون مثلا قول الله عز وجل ألم تكن تتلى عليكم آياتي فكنتم بها تكذبون، قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلموني، اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي، يعني في الدنيا كنت يا جبارين يا متسلطين يا ظلمة، أمامكم قوم من أصحاب الهدى والذين يتلون الآيات، إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا، فضلتوا تسخروا منهم وتهزأوا ترسموهم كاريكاتير وعملتوهم شغلتكم وحملة كاملة، فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. فلا بد أن تقوم القيامة، لا بد أن تقوم القيامة. وقال في سورة الأعراف يا أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. لا بد أن تقوم القيامة، لازم تقوم القيامة. امال يعني يبقى المسلمون كالمجرمين؟ مش ممكن، مستحيل، أمر على عدالة الله لا يمكن أن يكون. وظل الإسلام يدق بهذه الصورة ليعلم الجاهليون يومئذ أن ما كان قد وقر في وجدانهم ليس غباء فقط حينما استبعدوا ما هو وارد، وإنما هو أيضا إسناد ظلم لرب العالمين. لذلك خفضوا رؤوسهم وأطرقوها وأنغضوا إليك رؤوسهم، ينغضون إليك رؤوسهم ونكسوا على رؤوسهم. كل دي تعبيرات قرآنية، القرآن يتكلم عن رؤوس خفضت لهذا المنطق العظيم الكبير الذي يغير وجدان الناس من دواخلهم. نكسوا على رؤوسهم، خفضوها، أنغضوها، أيقنوا بالحق، خضعوا إليه وهم يسمعون هذه الآيات البينات. فنقلهم الإسلام إلى الخطوة الخامسة التي يستخدم فيها الله سبحانه وتعالى ورسوله والقرآن والقسم، وهو يؤكد بقوة. وأنا الحقيقة هذا ليس بالضبط ما أفصل فيه، لذلك أوجزه، وأسأل الله عز وجل أن يعوض قصوري بأن يبلغ النفوس يا ذا الجلال والإكرام، لأن قصور الإنسان في البلاغ كبير الحقيقة. فيقول الله تبارك وتعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
شوف بقى الكلام اللي أنا قلته، قل بلى وربي لتبعثن، دي فيها مين؟ فيها الله وربي يقسم برب العالمين، وفيها رسول الله قل، وفيها القسم، وفيها القرآن. 4 عناصر. زعم الذين كفروا أن لا يبعثوا، سوف نستخدم الله. ده الله سبحانه وتعالى لا يستخدم، إنما أنا أقول يعني سوف نعتمد بإذن الله على هذه العناصر، على الله ورسوله وكتابه والقسم. قل بلى وربي لتبعثن. يا سلام. وبدأ القرآن يطرق بشدة ليوم لا ريب فيه، واخشوا يوما. أصبحت الخشية تخشى الله وتخشى يوم القيامة. واخشوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ويقول تعالى واتقوا يوما. اتقوا يعني اجعل بينك وبينه وقاية وحماية. دي كارثة كبيرة. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. وعلى فكرة دي آخر آية نزلت في القرآن. شوف القرآن بينزل 23 سنة. 23 سنة. آخر آية نزلت هي هذه الآية، اللي هي الآية 281 في سورة البقرة. 281 من سورة البقرة، اللي هي الآية التي تسبق أطول آية في القرآن، تسبق آية الدين مباشرة. يقول تعالى واتقوا يوم، قبل نهاية السورة بصفحتين ولا 3. يقول تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إذا الخطوة الخامسة هي أن القرآن قد استعمل هيبة الله، قدر رسول الله، عظمة القرآن ومعجزته، القسم، كل هذا ليقول للناس يوم لا ريب فيه، يوم لا مناص منه، لا مهرب، أين المفر؟ القرآن ظل يدق بهذه الصورة. فبهذه المراحل ال5 استقر في القلب، في العقل، في الوجدان، في اليقين، في العقيدة الجاهلة التي كانت جاهلة، أن يوم القيامة آت لا ريب فيه. فإذا بهم يهتفون. اللي كانوا جاهلين وكفرة هم أنفسهم لما أسلموا قالوا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. لا ريب يعني لا شك، لا احتمال، لا احتمال ولا شك ولا ريب ولا يتطرق إلى ذلك من شك. هم أنفسهم قالوا هذا، قالوا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. أيها الإخوة، هل رأيتم لماذا تحدثت عن الربط بالآخرة؟ هل رأيتم لماذا قلت لكم إن حديثي عن الربط بالآخرة ليس إثباتا للعقيدة ولا عملية عقلية، وإنما قصدت من ورائها أنها خطوة فعلا لإخراج الناس إلى النور بعد أن كانوا في ظلام؟ هل رأيتم كيف أن هذه الخطوة هي خطوة النقل إلى تصور حياة أخرى؟ أنا لا أعيش الحياة القائمة، وإنما أعيش أمل الحياة القادمة. أنا لا أعيش القائمة بل آمل في القادمة. دي نقطة مهمة جدا لابد أن نراها. ورأيتم كيف أدى هذا إلى إلغاء الامتيازات والحصانات ونزول الناس إلى المعترك. لكن الحقيقة بقى، الحقيقة يعني إنه هذا الكلام كله كما ذكرت لكم مسألة عقلية وعقائدية، بالمخ، بالعقل، إقامة الحجة، إقامة البرهان، إقامة الدليل. لكن أنا عقلي اقتنع، بس يا أخي أضعف شيء في الإنسان عقله. أنتوا بتشوفوا الناس اللي بيدخنوا يشتروا علبة سجاير مكتوب عليها اللي في العلبة دي بيقتلك،
ويسبب لك السرطان ومرض الرئة ويضعفك جنسيا ويشوه الأجنة وتروح تشتريها، ولو ما لقيتهاش تشتريها من السوق السوداء. الناس تعرف، الشيطان نفسه يعرف الله وعبد الله عبادة المستفيضة من قبل، ولكنه قال فبعزتك لأغوينهم. يا هذه المصيبة، بعزة الله سأغوي. طب تقول لي يعني أرشد، ده أنت بتتكلم عن عزة العزيز، فيقول في الكلمتين تناقضا، فبعزتك لأغوين. إيه ده؟ ويقول لأقعدن لهم صراطك المستقيم، يعني عارف أنه الصراط المستقيم، لكن أنا هقف أقطع الطريق، أنا أقطع طرق مع أنه هو الصح، مع أن الطريق ده هو الصح أنا هبوظه. انظر إلى التناقض. فالمسألة مش بالعقل، أمال إيه؟ ده مطلوب شيء تاني، مطلوب صناعة وجدان ومشاعر من الداخل، مطلوب من جوه الناس دي تتغير، تتبدل. هي مش معادلة رياضية، مش علم الجبر، مش الكيمياء، مش إذا حطيت كذا على كذا يطلع كذا، وإنما هو مشاعر ووجدان وسلطان على التصرفات، سلطان على السلوكيات، سلطان على الأفعال. لما يحصل لك حاجة عايزين إن أول شيء يخطر في ذهنك هو الآخرة وليس الدنيا. كيف يحدث هذا؟ كيف خلق الإسلام الوجدان في دواخل الأنفس؟ إحنا عايزين يحصل معانا كده إحنا النهاردة، إحنا نفسنا. لأن هي على فكرة هي دي بقى فايدة الحلقة دي بالذات، هي دي فائدة خطوة الربط بالآخرة بالذات، هي دي الفايدة. ليه؟ لأن المسلمين في العصر الحالي واقفين عند المقطع ده. هم مسألة إنهم مقتنعين إن في آخرة، نعم مقتنعون. مسألة أنهم يؤمنون عقليا، نعم يؤمنون، لا ينكرون ولا يجحدون، عارفين أن الآخرة ستقوم وأنه مالك يوم الدين، عارفين أن هناك يعني يوم الدين وأنهم يؤمنون به. المقطع ده هم لغاية حتى الآن، لغاية الآن المسلمون اليوم ما شاء الله 100% حاجة، أو يعني موجود عندهم الإيمان بالآخرة. إنما عند هذا المقطع ضعفت عقائده، اللي هو الشعور بقى، سلطان الآخرة عليه، اختلاط، امتزاج الربط بالآخرة، امتزاج الآخرة بالمشاعر وبالخاطر وبالوجدان وبالأعماق، إن الأمر يغسل داخلهم. يا إخوة، الإيمان بالآخرة رجع الآن في حياة الناس فكرة ثقافية محضة. أنا مؤمن بأنه في آخرة، لكن أن يترجم إلى عمل، إلى أداء، إلى انعكاسات، إنه أول ما يحصل شيء يكون أول ما يتذكره الآخرة، مش موجود، غير قائم. هي دي النقطة. ولذلك ما نحن فيه من ظلمات الآن بشأن خطوة الربط بالآخرة، الخروج منه إنما يكون بما يأتي وليس بما فات، باللي هقوله الآن، اللي هو خلق الوجدان الحي المؤمن، خلق الشعور الداخلي، الطاقة الدافقة الدافعة، جذوة القلب. كيف خلقها الإسلام؟ مهم نعرف كيف أوجدها، كيف أنبتها، كيف سعرها إذا صح اللفظ، إذا يعني إذا كان لائقا، كيف سعرها وأشعلها في النفوس. لأن احنا محتاجين كده النهاردة. أنا محتاج إذا حدث لي شيء ألا أقول أنا عايز أشوف واسطة، ولا عايز أنتقم من فلان، ولا أشتري وإنما أن أتذاكر مواقف الآخرة. كيف يصنع هذا؟ كيف 3 عناصر، 3 عناصر يا إخوة في هذه الخطوة السادسة، 3 عناصر الإسلام بها أيقظ الوجدان البشري
إيقاظا فاعلا ضخما جبارا كأنه ثورة أصبحت تنظر إلى الدنيا على أنها الدنيا أدنى شيء من الدناءة، وأن الآخرة مسيطر كامل تام على العقل والقلب والشعور والأخلاق والوجدان والتصرفات والسلوكيات. 3 أشياء، 3 عناصر عملها الإسلام. أول شيء منها أنه، وأنتم عارفين الكلام ده، أنه قصا مستفيضا، حكى يعني بالبلدي يعني، وإن كان حكى لغة عربية عشان الأخ الكريم اللي كان زعلان، إنما يقول قص عليهم، حكى لهم بالتفصيل مواقف الآخرة وما سيحدث في الآخرة من أحداث. ومن الذي يحكي؟ الله يحكي، الرسول يحكي باستفاضة. اقرأوا القرآن، الله يتكلم بأن يحكي مواقف الآخرة، وينزل بها جبريل ليحكي للرسول صلى الله عليه وسلم، ويأخذها الرسول ليحكي للأمة. ثم في السنة حكايات مستفيضة. حكايات يعني إيه؟ ما هي مش حواديت تسلية، وإنما هو يخلط بالوجدان، يخلق الحلم بالآخرة، أن يفكر الإنسان فيما سيحدث يوم الدين. الآخرة يا إخوة، الآخرة مكان له خريطة لها أبواب وطرق ولها مفاتيح وموانع وألغام. ما ينفعش تروح الآخرة وليس معك خريطة الآخرة، ما ينفعش. لابد أن تعرف ما الذي سيحدث. الآخرة فيها جب، فيها حفر وآبار، وفيها كهوف، وفيها جبال، وفيها أنهار، وفيها ظلمات، وفيها أنوار، وفيها أغوار، وفيها وديان، وفيها فوق وفيها تحت، وفيها ملائكة، وفيها وحوش، وفيها ورد أن الناس حينما يحشرون تحيط بهم الملائكة، ملائكة السماء الأولى، فإذا بأقدامهم كأنها على الأرض ورؤوسهم تخبط في السماء من ضخامة بنيانهم، وإذا بعددهم 10 أضعاف من خلقهم الله منذ آدم إلى يوم القيامة، يحيطون بهم صفوفا. ثم يدعى ملائكة السماء الثانية فإذا هم 10 أضعاف السماء الأولى وأضخم أجساما. ثم ملائكة السماء الثالثة سوار يحيط بالخلق، أين المفر؟ لذلك الآخرة جاءت بخريطتها، والذي رسم خريطتها وحكاها رب العالمين سبحانه. الله يقول، النبي يقول، يحكي ويقص، والمسلمون جالسون يسمعون، قاعدين يسمعوا. يجلسون في دار الأرقم، يقول قائلهم: من العصر حتى غربت الشمس في يوم حار، يعني 3 ساعات ونص مثلا، من العصر وحتى غربت الشمس حوالي 3 ساعات ونصف الساعة. يحكي لهم النبي صلى الله عليه وسلم الآخرة، يقول: حتى ما ترك منها من شيء. فضل يحكي لهم الآخرة من أول لحظة لآخر لحظة. مين اللي بيعمل كده؟ رسول الله، وعنده وقت، والموضوع ده مهم. أيوة، يقص طويلا، مش واحد شيخ ولا تلفزيون ولا قناة دينية. الله عز وجل يحكي، النبي يحكي، ليمتزج الأمر كما قلت بالوجدان. وهذا هو ما نريده يا إخوة، ما نريد. أنت عندما تنظر وتعرف مثلا أخبار أصحاب الأعراف، لحظة النفخة في الصور، لحظة القبض الأرواح، لحظة انفتاح أبواب النار إذا جاءها أهل العذاب،
إذا رأيت الصراط ومن يمر عليه فيخرج خطاف فيأخذه من فوق الصراط ليهبط به في قعر جهنم. إذا عرفتم هذا وإذا رأيتم نعيم أهل الجنة، إذا ماذا يحدث؟ يعايش شوف، يعايش الله، يعايش الإنسان الآخرة، تعيش في حلمه وفي وجدانه. الفتاة المتبرجة، الفتاة المتبرجة لو أنها تعلم أنها وهي تدب على الأرض كل خطة رجل أنها تسعر لنفسها ولأهلها نيرانا حامية يوم القيامة بكل خطوة. ولا أتكلم عن المتبرجة صريحة التبرج فقط، بل أتكلم عن المتبرجة التي تلبس ملابس تعلم أنها ليست منضبطة بالضوابط الشرعية. لو تعرف أنها بكل خبطة قدم في الأرض تسعر النار يوم القيامة، طول ما هي ماشية بهذه الصورة وجدانها يخاطب، تعرف أنها تشعل النار في جسدها وفي أهلها يوم القيامة بهذا. لن تطيق خبطات الأقدام على الأرض وجسدها يهتز لتغوي شبابا في حالة حرمان من القدرة على الزواج مثلا. الآخرة التي بها، ولذلك أنا أقول ارجعوا إلى هذا، ارجعوا إليه. وأظن كتير جدا من الدعاة والمشايخ جزاهم الله خيرا تكلموا تفصيلا في هذا الأمر. يعني أنا أتذكر أن الشيخ عبد اللطيف مشتهري له سلسلة رائعة في الدار الآخرة، وعليه رحمة الله أيضا الشيخ حسن أيوب وغيرهم الحقيقة، الدكتور طارق سويدان والشيخ محمد حسان والشيخ محمد يعقوب والشيخ محمود المصري، وأيضا كل هؤلاء لهم سلاسل، والأخ والأستاذ عمرو خالد والشيخ. وهناك بعض الأمور نزل على مواقع على الإنترنت، وبعضها تباع في شرايط واسطوانات، وبعضها كتب. لابد أن يعايش الإنسان أمر الآخرة. وأظن أيضا أن الأستاذ مصطفى حسني كان له برنامج حول هذا. يعني كثير من دعاة اليوم حدثوكم ويتحدثون. ولذلك أنا أقف أمام الذين يهاجمون الدعاء ويقولوا ما عندهمش كلام غير عن الجنة والنار. اللي بيقولوا كده لهم حق على فكرة، صح، كلام سليم مظبوط، فعلا كلامهم مظبوط جدا. ما ينفعش نقعد نتكلم عن الجنة والنار فقط دون أن نصل إلى مستخلصات ذلك وإلى مستدعياته وإلى يعني ما يستدعي وإلى تطويره وإلى آثاره وآفاقه حضارة وجهادا وحكما وكل شيء. لهم حق، ولكن في نفس الوقت ليس لهم حق، لأن الكلام باستفاضة عن الجنة والنار خلق لوجدان المسلم وارتباطه بالآخرة. لذلك أنا يعني إنما أقول لابد أن نعمل لركز العلاقة بين المسلم والآخرة في وجدانه عن طريق هذه التفاصيل الطويلة. ولو قرأتم مثلا ما ذكرته لكم الآن من خواتيم سورة المؤمنون على سبيل المثال التي ذكرتها لكم الآن، والله عز وجل يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون، ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. انتوا قعدتوا قد إيه؟ قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا والله قليل جدا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا جدا كمان مش قليلا بس.
لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم، أنتوا كنتوا فاكرين أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. آدي القرآن. لذلك عايشوا مثل هذه الآيات. سورة الأعراف على سبيل المثال، اقرأوا. أنا الحقيقة ما عنديش وقت، لكن لما تقرأ فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. اقرأوا يا إخوة، القرآن هو موجود فيه مليء بكلام عن هذا. اقرأوه واقرأوا تفسيره واجلسوا وتدارسوه ليختلط القرآن بوجدان المسلمين، ليختلط القرآن بمشاعر المؤمنين، ليمتزج القرآن امتزاجا بالنفس المؤمنة، لنخرج اليوم من الظلمات إلى النور. ثم جاء العنصر الثاني الذي به يمزج الإسلام النفس المؤمنة بالآخرة. وهو إيه هو العنصر الثاني؟ احنا قلنا أول عنصر هو القص الطويل والحكاية الطويلة المستفيضة المفصلة. أما العنصر الثاني فما أروعه. أقول لكم الأول مقدمة صغيرة كده. أصل الجماعة العرب دول كانوا فتوات، ولسه فتوات لغاية دلوقتي. فتوات. العرب بدون الإسلام ولا حاجة، العرب بدون الإسلام لا شيء. ولذلك القرآن ضرورة لهم، إن أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، يمكن ربنا يهديكم. إنما العرب دول جماعة، العرب اللي هو أنا يعني إحنا العرب ناس طول عمرهم فاردين صدرهم على الفاضي. جماعة عندهم حمية كده، يقول لك وسوف ندمر ونقطع ونقتل ونذهب ونصعد وننزل ونخرج وندخل. وبعدين فكان العرب عندهم حمية، ينتقمون لأنفسهم. فلو أن الإسلام كلفهم أن ينتصروا من الكافرين يومئذ، واحد ضربني أضربه، قتلني أقتله، يقتله وليي، أخذ مالي آخذ ماله، ده أنا تجرؤ علي كده. لو أن الإسلام تركهم لكان الدافع لحركة المسلمين هو الحمية، الحماسة، الفتونة، الحرش زي ما يقولوا، الناس اللي متجدعنين على الفاضي دول. إنما أراد الإسلام أن ينزع أولا دافع الجاهلية، ثم ليغرس مكانه دافع الإسلام. عشان الناس اللي النهاردة يقول لك لا نقبل، والتراب الوطني والمش عارف الرمل الوطني والأسمنت الوطني، وفيش كده، مفيش كده. اللي يدوس لك على طرف ده بيقتل، واللي ويقول لك ايه، نأسوا بأموالنا آثار أيدينا، يعني نروح نقتل في البشر ونبعت لهم الدية، لكن لا أحد يستطيع أن يجرؤ أن يأخذ منا شيئا. فلما جاء الإسلام، مع أن الإسلام هيعمل إيه؟ الإسلام هيكلفنا بالجهاد والقتال وحمل السلاح وطيران الرقاب وإزهاق الأرواح، وهيكلفنا بهذا، ويكلفنا بالعمل وبالنهي عن المنكر وبالأمر بالمعروف وبالصبر على ما أصابنا وبمجاهدة أعدائنا ومجالدة خصومنا. كل هذا سيكلفنا به الإسلام. لكن قبل أن يكلفنا بهذا ماذا فعل؟ راح موقفنا. كل شيء، كل مصيبة تنزل بالمسلمين يقول لهم اصبروا حتى يوم القيامة. آل ياسر يعذبون، يقول لهم صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. جنة؟ طب واللي بيضربوني الوقت دول؟ يقول ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم. الإسلام قال لهم كفوا أيديكم، اوعى تضرب حد ضربك.
أبو جهل يقول ده أنا هقطع فيكم وهعمل وهسوي، يقول فليدعو، القرآن يقول له فليدعو ناديه، يدعي الفتوات بتوعه، سندعو الزبانية. إمتى الزبانية دول؟ ده الزبانية دول يوم القيامة، وأنا هستنى اليوم القيامة؟ أمال دلوقتي أصبر. الله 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 الله. إذا الخطوة الثانية التي سلكها الإسلام ليغرس في الوجدان المسلم أمر الآخرة، أنه نزع منه مؤقتا، نزع منه روح الانتصاف والانتقام في الدنيا، وأن القضية الدنيوية مطروحة. بتشتموا الرسول، تقولوا عليه كذاب أشر، سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. غدا؟ طب دلوقتي أنا عايز الوقت السما كده تنشق وينزل منها يافطة كبيرة محمد رسول الله وأبو جهل كذاب مثلا. عايز أشوف حاجة كده أسقف لها. أنا راجل بتاع كورة، بتاع ملاكمة، بتاع مصارعة الثيران، عايز حاجة مثيرة مشجعة، عايز أتبسط. إنما تقول لي سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. الله، أنا عايز أنتصر الآن. فيقول الله تعالى لا، أنتوا فاهمين أنكم تخشوا الجنة اللي هي الآخرة، مش بقول لكم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم. مالهم؟ حصل لهم إيه اللي كانوا قبلنا يا رب؟ قال مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. الله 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 الله. لحد ما الرسول والمسلمين يبقوا هيزهقوا ويملوا، واستغفر الله من هذه التعبيرات، انا اقرب المعنى للمتداول من الالفاظ، يزهقوا ويملوا ويطهقوا، وهذا لا يليق ان يقال عن رسول الله ولا عن رسله. انا بقول لكم انا بقرب من الموجود متداول من الفاظ الناس بس فقط. اوعوا حد احسن الناس بياخدوا الحقيقه الكلام بطريقه، فخليكم معايا يا اخوه، احنا عايزين نوصل. يقول حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله. للدرجة دي يتأخر؟ ألا إن نصر الله قريب. أنا عايز أشوف، عايز أري اللهم، يقول عايز عيني تكتحل بالنصر. يقول له مش لازم، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك. يا نهار أبيض، بعد كل ده مش هشوف انتصار كمان؟ قال فإلينا إلينا ترجعون. كل ده راجع إلى الله يوم القيامة. يعني أنا قضيتي يوم القيامة بقى مش هنا. طيب يبقى أنا هنا هصبر. طيب وبعدين؟ إن إلى ربك الرجعى. مش دي اللي نزلت في أول سورة؟ اقرأ باسم ربك الذي خلق. أول سورة نزلت، أول كلام قال له شايف اللي بيحصل؟ رأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ شايف؟ وبيضرب ويعذب ويقطع. رأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ رأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينتهي، والله العظيم لو ما بطلش هيحصل إيه؟ قال له لنسفعا بالناصية. الناصية بتاعته ناصية كاذبة خاطئة فليدعو ناديه وسندعو الزبانية. ده هناك ده يوم القيامة. سندعو الزبانية كلا لا تطعه واعمل ايه؟ واسجد واقترب. يا رب، معنى كده ان الاسلام، واقروا بقى لو سمحتوا لانه لا وقت يا اخوه، ما عنديش وقت طويل افصل ده. انا محتاج كده سلسله يوميه، انا محتاج اتكلم كل يوم ساعتين. انما اقرأوا اوائل ما نزل من القرآن. اقروا سورة اقرأ العلق، اقرأوا سورة القلم، اقرأوا المدثر والمزمل. في المزمل يقول شايف الكافر الذي فعل كذا وكذا وكذا، وبعدين يروح رادد يقول إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. الله الله الله. ساعتها في المدثر يقول ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ولسه يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا فكر وقدر وقتل وكفر وشغل. وبعدين قال سأصليه سقر. طب هنا، طب أنا بتكلم عن هنا، لا ما بقتش عركة دنيوية. لو سمحتوا يا إخواني نفهم هذا المعنى ضروري. لم تعد عركة دنيوية، صار المسرح أوسع،
صارت المساحة أرحب، صارت الجبهة أطول، صارت الدنيا والآخرة، الدنيا والآخرة. فاستدعى الإسلام للمسلمين الآخرة مع الدنيا كجبهة بينهم وبين مخالفيهم. لذلك أصبح المسلم الآخرة عنده حلم ووجدان. وعلى فكرة اوعوا تفتكروا ان ده ينشئ السلبية ابدا. الجنة دي، الجنة طيرت عقول الناس، خلتهم في منتهى الإيجابية. الجنة يا إخوة كانت بند في بيعة العقبة. في بيعة العقبة الرسول عليه الصلاة والسلام قال لهم بيعة العقبة اللي بيعة تأسيس الدولة الإسلامية. أنتم عارفين بيعة العقبة هي البيعة التي أسست الهجرة ومجتمع المدينة المنورة ورئاسة الرسول لدولة بعد أن كان مستضعفا في بلد اللي هي قرى في مكة، صار رئيسا لبلد ببيعة العقبة. بيعة العقبة دي الرسول عليه الصلاة والسلام قال لهم، للجماعة الأنصار من الأوس والخزرج، قال لهم أنا عايز منكم كذا وكذا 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 وعليكم كذا وتعملوا كذا وكذا كل ده. لدرجة انهم لما جم يبايعوا راح واحد منهم ماسك ايديهم قال لهم استنوا، انتوا عارفين انتوا بتبايعوه على ايه؟ انكم تبايعونه على قتال الاحمر والاصفر. ده انتوا بتبايعوا على انكم هتقتلوا الدنيا كلها، انكم تبايعون على اهلاك الانفس والذراري انتوا واولادكم. فان كنتم ستوفون له ببيعته فبايعوه، وان لم تكونوا ستوفون له فمن الان فهو ارجى اعذر لكم، احسن لكم تستنوا. هو كان بيقوي عزمهم وبايعوا طبعا جميعا. بعد كل ده ففي الاخر بقى سألوا سؤال واحد، قالوا له طب يا رسول الله لما نعمل ده وده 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 وكل هذا الكلام ماذا لنا؟ قال الجنة. بس مفيش مبتدأ وخبر، وإنما المبتدأ محذوف. الجماعة اللي بيحبوا اللغة العربية ربنا يكرمهم يا رب وجزاهم الله خيرا على الرسائل الكريمة في الأسبوع الماضي. فالمبتدأ حتى محذوف، خبر لمبتدأ محذوف لأنه معلوم ومشهور ومتصور تقديره. هو بيقولوا ماذا لنا؟ لكم الجنة. أنا ما بقولش إن الخبر هو اللي محذوف، مع إني لكن ده موضوع بقى خلينا نسيب اللغويات شوية. الجنة، سمعوا الجنة قالوا ربح البيع، امدد يدك نبايعك. الجنة يا إخوة، إمتى كانوا ممكن يعتبروا الجنة صفقة رابحة؟ لما يقول لهم الجنة وهم هيتذبحوا هم وأولادهم والبلد والقتال. إن لم تكن الجنة قد خالطت وامتزجت بمشاعرهم. أنا مش بوعظكم يا ناس، أنا بقول لكم على خطوة حقيقية لإخراج الناس من الظلمات إلى النور، إنه كلمة الجنة. إنما النهاردة بيستخدموها تريقة وسخرية. يقول له إن شاء الله يوم القيامة بقى بقابلني، يقول لي يوم القيامة العصر، مش ده اللي بيحصل؟ إن شاء الله بقى، إن شاء الله يوم القيامة يعني حلني. إيه ده؟ دول مسلمين النهاردة؟ نعم، لقد ارتدوا في الظلمات وانتكسوا فيها وارتكسوا فيها. نعم، هذا الذي تسخرون اليوم منه بالكلمات هو ما كان يقوله أجلاء الصحابة فيحيون به حياتهم. آدي بيعة العقبة. قال ماذا لنا بعد كل اللي انت عايزه منه؟ قال الجنة. بايعوا وقامت دولة الإسلام بكلمة الجنة. افتحوا كتب السيرة، اعملوا معروف، كتب السيرة افتحوها، ما تحطوهاش في المكتبة كده تشتروها عشان مدهبة. افتح الكتاب، اعمل معروف، حطه جنبك. ما تحطوش الكتب في المكتبات، خلي الكتب قريبة منك. مد ايدك وافتح بيعة العقبة قبل الهجرة في آخر مثلا 10 صفحات قبل الهجرة. افتح بيعة العقبة واقرأ، تلاقي كلمة ماذا لنا؟ قال الجنة. فالآخرة أنا مش بتكلم عن سلبية، مش بقول للناس أنتوا هتعيشوا في سلبية، لا، ده بل في الجهاد في سبيل الله. الرسول عليه الصلاة والسلام الناس مخهم طار بكلمة الجنة. قال يعني والذي نفسي بيده لا يقاتلهم اليوم
مسلم فيقتل مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة. الجنة طارت عقولهم، ما قدرش يصبر لحد ما ياكل البلح، طبق بلح فيه 5 6 بلحات، ما قدرش يستنى، رمى البلح وأقبلوا على العدو وطيروا عروش كسرى وقيصر بكلمة الجنة والآخرة. لا نتكلم عن سلبية، ولكن لو قال لهم الجنة ولم تكن الجنة مخالطة لوجدانهم بعد ما تحركوا. أنا لتعلموا أني لا أتحدث عن المواعظ، أنا أتحدث عن عن معقد تحول من الظلمات إلى النور. ثم جاء العنصر الثالث في تغيير وجدان المسلمين وهو الأخير، ووجدان الجاهليين إلى الإسلام، وهو يا سلام يا سلام، وهو دق المسلمين، دق الإسلام على مبدأ أو على عنصر المقارنة بين الدنيا والآخرة. المقارنة بين الدنيا والآخرة، كل شوية يقارن بيها. قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين؟ قعدتوا قد إيه؟ قالوا لبثنا وقت قليل جدا، يوما أو بعض يوم فاسأل عادين. قال طيب أنا هنا دار الخلد. اقرأوا مثلا سورة مثلا يونس، سورة يونس الله تبارك وتعالى يقول فيها، يا جماعة افتحوا المصاحف يا أخواني، افتحوا المصاحف، اتقوا الله. هذا القرآن فيه نبأ من فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. افتحوا سورة يونس تلاقي ربنا بيتكلم عن الدنيا على إنها دار الغرور والاستدراج، الخديعة. يقول عز وجل إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن الجبابرة وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. ولا حاجة. الكلمة اللي بعدها مباشرة والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. دار السلام والأمن أولى ولا دار أنت مش عارف تصحى إزاي وتصبح إزاي؟ يؤتى يوم القيامة بالموت بين الجنة والنار في صورة ذبيحة يذبح الموت ويقال يا أهل الجنة خلود فلا موت ويا أهل النار خلود فلا موت. خلاص دار أمن، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أفمن يأتي يوم القيامة أمن يأتي آمنا يوم القيامة، الأمن. فالإسلام ملأ. أنا كنت كنت متصور أن الوقت هيكفيني أن أنا أعلق على شيء نشر، لكن على كل حال ليس هناك وقت لهذا. إنما الأمن يا إخوة، أو مقارنة الله تعالى التي دقت كثيرا، الدنيا والآخرة مقارنة عبر آيات القرآن الكريم مرة ومرة ومرة ومرة، حتى استقر في نفوس المسلمين أن الدنيا لا تساوي الآخرة. أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ قل متاع قليل، متاع الغرور، لا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ حاجز يمنعهم من العودة إلى يوم يبعثون. ماذا تساوي؟ أفرأيت، يا سلام، أفرأيت إن متعناهم سنين متع، أفرأيت إن متعناهم سنين
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. يساوي إيه؟ ماذا يساوي؟ لا يساوي شيئا. مثل الدنيا في الآخرة كما يضع أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. فاضل إيه؟ وفي الرواية التي تقول زي الإبرة توضع في اليم بما يرجع. ما الذي حرص عليه من الدنيا؟ ما الذي حرص عليه؟ يقول تعالى واضرب لهم، بس دي آية الكهف بقى غير آية يونس. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. كل دي مقارنات بين الدنيا والآخرة. وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. شايف المقارنة بين الباقيات الصالحات التي هي خير عند ربك ثوابا وخير أملا؟ أعمالهم كسراب بقيعة. سراب مش مية حقيقية، ليس ماء حقيقيا، إنما انعكاس الأرض مع الشمس عمل شوية ترتر، شوية ضي، زي ما يكون شوية مية. حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. وعمدنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. يا خبر. فما الذي حدث؟ فوجئ المسلم أو فوجئ الجاهلي قبل أن يسلم أو فوجئ بعد أن أسلم بأن هذه العملية فيها غبن. ما اسموش غبن، اسمه غبن. فيها غبن شديد، فيها غبن شديد، فيها ظلم شديد إن آثر الدنيا على الآخرة. فيها ضياع. قالوا أإذا متنا وكنا عظاما يعني أئنا لمردودون في الحافرة؟ قالوا تلك إذا، هم لسه كفرة بيقولوا، قالوا تلك إذا كرة خاسرة. كرة خاسرة، احنا خسرانين كده. فإنما هي زجرة واحدة، مرة واحدة وخلصت الدنيا كلها، واعتبروا أنفسهم في خسران خاسرين. وجدوا الخسارة فادحة. يقول النبي يا إخوة، النبي هو الذي يقول النبي صلوا عليه وسلموا تسليما. قولوا صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى عليك الله يا علم الهدى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من آثر دنياه أضر بآخرته، ومن آثر آخرته أضر بدنياه. طب نعمل إيه؟ قال: فآثروا ما يبقى على ما يفنى. صح ولا لأ؟ صح والله، والله صح. مقارنة سليمة، مقارنة صحيحة، مقارنة منصفة، مقارنة سديدة سليمة. من فضل، آثر يعني فضل، من فضل دنياه أضر بآخرته لأنه مش فاضي، ومن فضل آخرته أضر بدنياه. فلما تيجوا تختاروا فآثروا ما يبقى على ما يفنى. يقول: من آثر دنياه أضر بآخرته، ومن آثر آخرته أضر بدنياه، فآثروا ما يبقى على ما يفنى. لذلك وصيتي لكم أيها الأحبة أن تجلسوا معا في هذه الأيام المباركات وأن تتدارسوا يعني آيات زي التي قرأناها من سورة يونس ومن سورة الكهف ومن سورة المؤمنون ومن سورة الأعراف. اقعدوا مع بعض
وتدارسوه، افتحوا المصحف، افتحوا التفسير، وقعدوا شوفوا خواطركم معا، امزجوا الآخرة بمشاعركم. أيها الإخوة، بهذه العناصر الثلاثة والله أشعر كما أنني لم أقل شيئا أبدا، سبحان الله. هذه العناصر الثلاثة من خلط من مزج الربط بالآخرة بوجدان المسلمين، أنه يقص قصا مستفيضا حتى اختلط الأمر بمشاعرهم، وأنه جعل هذه الآخرة هي الميدان وليس الدنيا، أنه جعل الآخرة هي الميدان وليس الدنيا لكل قضاياهم، وأنه دق على مسألة أن التفضيل بين الدنيا والآخرة، فأعلى أمر الآخرة وأبقى الدنيا. وعلى طول بقى قد إيه من المصحف الكلام اللي أنا قلته ده؟ قد إيه من المصحف؟ قد إيه؟ تلت آيات القرآن، ثلث آيات القرآن الكريم، تلت آيات القرآن عن اللي أنا قلته النهاردة واللقاء اللي فات، ثلث آيات القرآن، تلت كتاب ربنا عن هذه المسألة، عن ربط الناس ومزجهم بالدار الآخرة. والقضية، ولاحظوا في كل خطوة من الخطوات اتكلمت فيها بقول لكم كانت الظلمات شكلها ايه في الأول، ورجعت دلوقتي بأي شكل عند المسلمين اليوم. لنخرج الآن وبينت لكم الحد من عقل إلى وجدان، امتزاج بالآخرة. فلما يحصل لك شيء أول خاطر يخطر ببالك هو يوم الدين، يوم يقوم الناس لرب العالمين. أيها الإخوة، نفد الوقت، وعلى كل حال فإن ما قلناه اليوم في الحقيقة هو وجبة يعني دسمة، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن تسترجعوها